التطورات الفلكية لمواليد الدلو بشهر أذار مارس من عام 2022. عزيزي، حط شوي من العاطفة على عقلك حتى يلين، وحط شوي من العقل على قلبك حتى يستقيم. هيدي هي نصيحة الفلك بهالشهر. استقبل هالشهر بحفاوة، لأنه بيحمل لك أخبار طيبة وبيزودك بالحيوية اللازمة لقهر كل المصاعب واختراق كل الحواجز يلي نصبت بطريقك بالسابق. هلأ يمكن أدركت أنه النية الطيبة مش من مزايا كل الناس. البعض بيسيء لإلك بدون سبب أو بيتعامل بحقارة حتى ولو ما أذيته. بتحمل لك الأفلاك هالشهر رسالة حلوة بتنسيك هالمساوئ، وبتهبك بعض المفاجآت الحلوة والحلول السحرية لأوضاع عالقة، وبتجعلك تسيطر من جديد على الأمور. ابتداء من تاريخ 7 بتشعر أنه الأجواء أصبحت أكثر سلاسة معك، وأنه الظروف والتطورات عم تخدم مصالحك المهنية والشخصية على السواء. بتصير الكواكب بصورة مستقيمة، وبيحسك الفلك على إطلاق مشروع جديد أو الإعلان عن منتجات أو أفكار أو ما شابه حسب اهتماماتك طبعا ونوع مهنتك. تقدم على تغييرات لابد منها من أجل هنائك وسعادتك، وبتشعر بالقوة، وهالشي على أثر بعض الظروف، ظروف طارئة أو قرارات تتخذ على مستوى عام أو بمجال مهنتك. بتدعمك الأفلاك، بتتحسن صحتك إذا مرقت سابقا ببعض التراجع. دخول كوكبين هن مارس وفينوس إلى برجك اعتبارا من تاريخ 7 مؤشر ممتاز لإلك لجديد بيدخل حياتك وبيكون واعد جدا. مش ممكن هالكوكبين يكونوا سوا ببرج إلا وما يولدوا شيء جديد ويوضعوك على سكة جديدة وواعدة، في حين أنه ميركور لتاريخ 10 ببرجك كمان بيلون لك الحياة بالأفراح والزهو والإشراق، وبيشير لأرباح مالية. بتتلقى عرض جيد بفاجئك بتطور بيحصل بهالمضمار. بتقود حملة وبيسطع نجمك عزيزي الدلو بإدارة أو مسؤولية بتتوليها، ويمكن تستعيد شيء فقدته من سطوة أو سلطة أو وقار أو قيادة لبعض التيارات والإدارات. بيبتسم الحب كمان كل ما اقتربت من آخر الشهر. بتتلقى إشارات جميلة ومفاجأة، وبعض النظرات الحلوة بتتبادلها أنت وأحد الأشخاص. وإذا كنت وحيد يمكن تلتقي بالشخص المناسب أو تبلش حكاية جديدة. حافظ على هدوءك شو ما كانت اتجاهاتك. الأفلاك بتلبي رغباتك بلقاء أنت عم تحلم فيه أو باستعادة حبيب غاب عنك. بترجع المياه لمجاريها، وبيحدث شيء بترغب فيه، ويمكن يتخلص بعض مواليد الدلو من صعوبة على الصعيد الشخصي أو العائلي عانى منها، وبتشتغل الأقدار على إزالتها. باختصار، هيدا شهر حلو، شهر جيد، وبيحمل لك تنفيذ لبعض الرغبات والأمنيات، وبعض مواليد الدلو بيحققوا حلم قديم.